نسكت على الاحتلال، نسكت على الظلام، نسكت على الاحتلال. نبدل رائحة البارود والدم إلى رائحة عبد الفرات وأزهارها الجميلة. تحية لقوات سوريا الديمقراطية. أين الأمم المتحدة؟ هل تلك القوانين كتبت ودفنت في الدروج؟ ما موقفهم من هذه المجزرة الإنسانية؟ من أجل العالم كله التي عجزت عنها جيوش دول، ولكننا في هذه اللحظة ومن هذا المكان نعزي أنفسنا ونعزي الرفعة ونعزي كل طفل وكل مدني وعسكري قدم روحه رخيصة من أجلنا، من أجل أرضنا وكرامتنا وشعبنا. من أرض الفرات نتمنى على السوريين أن يقفوا وقفة رجل واحد من كروم السويداء والساحل السوري ونهر بردة والعاصي ونخيل دير الزور وقمح الجزيرة وأرض الفرات الحبيبة. كلنا سوريين. الشعب السوري واحد، واحد واحد واحد. الشعب السوري واحد.